السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايب قلبي نونو، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده احنا في جولة في سوق الطيور بالعزيزية في الرياض. زي ما انتم شايفين كده محلات جميلة ما شاء الله، فيها الزلحفاة وفيها طيور وفيها عصافير الوان وعصافير زينة وفيها ارانب وفيها قطط فيها كلاب. كل حاجة جميلة جدا يعني بالحاجات اللي هي الزينة. وفي كمان بط وفي فراخ وفي حمام، حاجات اللي هي للذبح وللاكل كمان بره في السوق. بره دي ارانب صغننه زي ما انتم شايفين، كان في كمان اللي هو الفار الارنب. كان في حاجات كتيره جدا بس ما صورتش لان كان في زحمه. شايفين شكل الطيور دي جميله جدا جدا لذيذه. وفي الطيور دي برضو لذيذه لذيذه جميله جميله جدا، اشكال كتير ومتنوعه وجميله جدا زي ما انتم شايفين كده. هنا بقى رحنا ايه لمحل تاني. هي بتبقى زي محلات كده. شايفين الكلب اللي كان عامل ديلين حصان ده؟ عسل عسل جميل جدا. طبعا سألنا صاحب المحل قال ان الكلب دوت مش للبيع يعني. هو تقريبا زي عرض، عاملينه زي عرض. شايفين القطط في حوالي 1200 ريال يعني حاجة كبيرة جدا. فطبعا لا، احنا جبنا طيور كده بسيطة على قدنا، عصفورتين كده لولادي وخلاص والحمد لله. هنا القطط زي ما انتم شايفين اشكال والوان بصراحه جميله جدا. شفتوا الكلب اللي انا قلت لكم عليه؟ شوفوا شعره ناعم وعامل كده زي ديرين حصان. هي معموله طبيعي سبحان الله، هم مش حاطين له توك، هو كده. هنا بقى رحنا لمحل برضو تاني، مش محل بقى، قاعدين بره كده في الشارع بكلاب برضو. بس لو عجبكم بقى الفيديو ما تنسونيش في اللايك وشير سبسكرايب. بحبكم جدا في الله، ومع الف سلامه يا حبايب قلبي نونو.